صباحكم مبروك ونهاركم مبروك وايامكم كاملة ان شاء الله مبروكه، ايامكم زينة يا الزينات يا الفنات. الله يسهل على كل وحده وعلى كل واحد، لقاش عندي متتبعين رجال ماشي غير البنات، فكندعي مع نساء ورجالا. والله يخليكم ديما الفوق الفوق، والله ينقي طريقكم من الشوك، والله يعلي مراتبكم. قولوا امين في هذا الصباح. واحد القليب وبارطاجيو الفيديو، واللي كيبغيني واللي عزيزه عليا عزيزه وكيحبني محبة في الله، سواء كيعرفني ولا ما كيعرفنيش، يدعي معايا بالتيسير. والله يحقق المراد ليا وليكم اجماع. كنحلف ما نخرج، قلت لراجلي سالينا شغال ديال الدار، سالينا الصباغه، سالينا التستاف، سالينا التعلاق، دابا بغيت نرتاح 2 سيمانات، نجلس ما نخرجش ما نشوفش الزنقة، باغا نتكونسونطرا مع دماغي، لان كنحس الطاقة ديالي ما بقاتش صافي، الطاقة ديالي سالات، خاصني نعاود نرجع نتفورماطا، خاصني الراحة، خاصني نجمع القوة ديالي، نرجع نستعد القوة ديالي فعلا. وحق الله العظيم كان يعني راه الرحيل راه ما ساهلش، قبل الرحيل جمع يا ما تجمع، ومع الرحيل مهم من هادي لهادي تقريبا شهر ونص جاية لشهرين ما جلستش على قدم وساق كل نهار يوميا. فالدراري دخلوا المدرسة، راجلي رجع الخدمة، قلت له بغيت غير نجلس في الدار ونرتاح صافي، ناكل نتفرج نشد بلاصتي، ما ندير حتى شي حاجة، ما باغاش نخرج نهائيا، ما باغا نمشي عند حد، ما باغا نجي عند والو والو والو. حتى المدرسة وال centre عيطت ليهم قلت لهم راه ما غاداش نجي واحد 2 سيمانات، باغا نرتاح. ولكن شكون خلاك؟ ولكن شكون خلاك؟ المهم جينا اختي الليدل اللي دير فيه واحد العروض ديال البنات، نار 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 نار، حبيبي نار حبيبي نار. خديت شي حوايج فيه الاسعار زعما شنقول لكم، شي حوايج خديتهم باسعار ولا شيء ولا شيء. غادا نوصل للدار ان شاء الله وغادي نوريكم شنو خديت. حنا راه باقيين واقفين. خديت سميتو الحاف ديال الناموسيه، فيهم لاستيك جايبينهم بواحد الثمن زوين، وخديت منهم 3. وراجلي فيه واحد القاعدة قبل ما كنتحركوا، دابا حنا راه في ال parking ديال ليدل، في اي موقع مشينا من اي بلاصة مشينا تقدينا كيفيري في الورقة، كيشوف الورقة داكشي اللي خدينا وهذا وهذا، هذه حاجة اساسية تعلموها. فدابا ملي كيجي كيدير ال contrôle على الورقة ديال la caisse، لقى انا خديت منهم 3 ديال البياسات، لقى وحده ناقصه في الثمن على 2 الاخرين. علاش؟ وحده خديناها حنا الناموسيه ديالنا 180 متر، وحده خديناها 140 متر. ها نعم الحمد لله باقي ما تحركناش، باقيين في بلاصتنا. ايوا دابا راه هزها مشى باش يبدلها، يجيب 180 متر. وشي حوايج ب3 فرانك، خديت واحد القطاعه زوينة ب3 فرانك ديال الزاج، وانا كيعجبوني قطاعات. المهم ما نحرقش لكمش المراحل. المهم مع ليدل صراحة كيديروا شي عروض حق الله العظيم الى زوينة، يعني فيه ما يدار، فيه ما يدار، خاصك تعرفي الوقيته، الحوايج اللي كيبقاو ليهم ولا هذا، يعني كتبقى بياسه 2 بياسات ولا هذا، كي يديروا واحد الثمن اللي هو زوين. فالمهم حطينا 200 فرانك. هو يقول لي راجلي، قال لي معاك انت ما كاينش شي نهار نخرج معاك ما نتسيزاش، ما كاينش، بغا قال لي تشهيت شي نهار نخرج معاك نخسر 10 فرانك، نخسر 20 فرانك، 30 فرانك كاع، وما كاينش ابدا 100 فرانك والفوق. ايوا قلت له خويا انا جالسة مكمشه، وانت اللي قلتي لي والو، نوضي تحركي معايا، نوضي خرجي، نوضي تقداو، نوضي، وحنا جايين غير على قبل واحد الجبن، جينا بغينا غير ناخذ واحد الجبن كناخذوه جايبينه دابا دايرين فيه عروض. صدق السيد حاط 200 فرانك والصرف على الصباح. ايوا اختي اش غندير له؟ اش ما عندي ما ندير له اختي، هو اللي بغى. قلت له باش هاد المرة قلت لك انا ما تخرجنيش السخره، سير تسخر انت، جيب لي انا نعرف نجمع داري نطيب ونجلس اخويا، باغا نتصنت لعظامي، باغا نتصنت لعظامي. انا حاليا في فترة نقاهه، فترة نقاهه، انت اللي خرجتيني. بقيت كناخذ هادي تبان لي هادي، ناخذ هادي تبان لي هادي، ناخذ هادي، والكروسه ما دخلناهاش، درنا دوك الشباكي الصغار. وخرجنا متقلين. المهم ما نقولش لكم، ولكن كاع داكشي اللي خديت صراحة كينفع وكتحتاجيه في الدار، يعني ماشي غير خديت شي حاجة اللي انا مثلا ما محتاجاهاش ولا غير كنجي ونهز ولا لا، الاساسيات اللي فعلا غادا تخدمي بهم، غتستعمليهم هذا وهذا، ولكن باثمنه مناسبه. يعني Lidl صراحة والله الا كيديروا عروض. لقيت مطيشه دايرينها رخيصه، جبت مطيشه مرخصينها دايرة غير اورو شي حاجة مرخصينها، لان حنا المطيشه ديما كتكون عندنا غاليه، يعني كتوصل حتى 4 فرانك، دايرة 3.5. المهم لقيت مطيشه دايرة اورو رخيصة جبتها. المهم مزيان مني خرجت. يعني بعض المرات كتكوني ما باغاش تخرجي، ولكن واحد الحاجة كتكون ماشي في الصالح ديالك، ومني كتخرجي فهمتي وكتلقاي شي حوايج وهذا كتكتشفي انها كانت في الصالح ديالك. يعني حنا بنادم معكس، حنا بنادم معكس سبحان الله العظيم والحمد لله. المهم انا غادي نوصل للدار وغادي نشارك معكم اشنو خديت. Lidl يا اختي، Lidl الاسعار الاسعار الاسعار، نار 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 يا حبيبي نار. يلا اختي غندخل للدار. خديت ال parisien سخون، انا كنحماق على ال parisien سخون مع براد ديال اتاي مع الزبدة يا البنات. ناري راه زعما في الصباح انا ما كنفطرش، ولكن نهار كنبغي نفطر جيبي لي اختي غير ال parisien سخون والزبده وبراد ديال اتاي. فغادا نمشي نعمر اختي واحد البريد ديال اتاي منعنع مشبشب، لا ما عنديش الشيبة غير منعنع، و ندير parisien فيه زبيده ونشارك معكم اختي مشترياتي من Lidl. يلا خويتي تبعوني. خديتي مترو 80. وشنو قلتي ليا؟ قلتي لي بغيت كنتشهى شي نهار نخرج معاك نخسر 20 فرانك 30 فرانك. ما خسر والو. وما تخسر والو كاع. شحال خسرتي دابا؟ خارجه ساعتنا قالنا 300 فرانك. 300 فرانك، 200 ولا 300؟ 300. 300 فرانك. دابا انا كنت اخويا جالسة في بلاصتي ومغطيه. ياك؟ شكون اللي خرجني؟ خرجني بس شوية خرجني. انت اللي بلاتي، انت اللي خرجتيني. انا شنو قلت لك؟ قلت لك اعطيني اعتكاف. اعتكاف. اشنو قلت لك؟ جوج سيمانات اعتكاف. قلت لك 2 سيمانات اعتكاف، ما باغا نشوف حد، ما باغا نهضر مع حد، ما باغا نخرج، ما باغا والو، خليني غير في الدار. ناكل نتفرج وصلاتي وسدت مادام، ياك ولا لا؟ شنو اللي قلت لك حتى المدرسة وال centre ما غنمشيش ليهم. علاش اخويا دابا مخرجني؟ بقيتي في الدار كهنيت راسي كضرب دارو، رجعت بحال اللي خرجت ما خسر والو. كنتي غادي تمشي تجيب الجبن وترجع. صافي. صدقنا في ما هي هما لونوها. باش هاد المرة ما تبقاش تخرجني. مصيبه. مصيبه. دابا انا مصيبه، دابا كتقول عليا مصيبه. خارجه مصيبه. خارجه مصيبه. صحاب لي انا اللي كتقول عليا مصيبه. صافي، ولكن داكشي اللي خدينا زوين صراحه. ها دايرين اثمنه. شوف بحال هذوك اللعيبات اللي خديت والله الا واعرين. هي واعرين. هذه 5 فرانك وهذه 3 فرانك، يعني ببلاش باطل. باطل. حق الله. بقات شحال خلصتي؟ شحال خلصت؟ شحال خلصتي من المجموع؟ بقاتي باطل ب 3 5 فرانك 10 فرانك 20 فرانك، شحال خلصتي في المجموع؟ تما فين بقات؟ تما ما بقات. اما كانت غير 5 فرانك و 10 فرانك راه هانياتو. ايوا صافي، ما تبقاش تخرجني اخويا، بقى خليني جالسة معتكفه في الدار صافي. هادشي اللي انا من قال لك نص عام. شنو ولا نص عام؟ معتكفه. نص عام ما غنخرج. نص عام معتكف سن. انا مشيت نتسخر بوحدي. قلتها لك، قلت لك سير تسخر. انا ما غنمشيش نتسخر، انا قسما بالله ما عنديش مع السخره، ما كتعجبنيش نمشي نتسخر نهائيا، كيجيني واحد الملل راه ما نقول لكمش والله. هو السخره ديالي كيجيب لي السخره من داكشي الرفيع، كيعجب، كيعرف اشنو كنبغي، يعني مولف كيتقدى لدارو، اللهم لك الحمد، عارف المسائل ديال دارو، عارف شنو كنستعملو، عارف يعني كيخرج يتقدى ليا، كيبرد ليا القلب في كل شيء صراحة. ولكن دابا شتك حزين، يعني بحال في البكيه. ايوا حتى 300 فرنك في عند المكانة ما تجيكش البكيه، تجيك حتى التقيه كاع. التقيه كاع، ماشي حاشاكم، ماشي غير بكيه. ندمتي. تخسر 20 فرنك صدقت خالص 300 فرنك. كتبغي تخسر 20 فرنك على الجبن صدقتي. الجبن والخبز و انا والله الا قلت لهم راه خسر واقيلا غير 200 فرانك. 300 بالله. 300 كيحلف. ايوا شتي، ايوا اختي ما عندنا ما نديرو، صافي. المهم انا غادا نوصل معكم للدار ونشارك معكم اختي شنو خديت. تبعوني اختي، تبعوني. انا جيت، وصلنا للدار. المهم اللي غنوريكم، هاد 300 فرانك خسرها المسيو ديالي ما بين Lidl وما بين Brocki. Brocki déjà شاركته معكم البنات، شوفي لي الفيديو ديال غدا باش تعرفي المحل ديال ال Brocki اشنو كيبيع، يعني بحال حوايج ال bal، فيه اليد الثانيه، فيه الاثاث، فيه بزاف ديال الحوايج، فيه ما يدار. اليوم غنشارك معكم شنو خديت من Lidl، وغدا ان شاء الله شوفي لي الفيديو ديال غدا، تفرجي اختي في الفيديو ديال اليوم وكملي الفيديو ديال غدا اشنو خديت من Brocki. كي فيه المواعن، فيه الحوايج بحال الحوايج ديالنا ديال ال bal، فيه الحوايج خديت للدراري شنو غادي يحتاجوا. مهم نبداو على بركة الله. اليوم شنو خديت من Lidl؟ قلت لكم الاسعار Lidl نار. خدينا هادو، شوفوا هادو ديال لاستيك، خديت ثلاثة البنات. شحال خدينا هادو مسيو؟ 17؟ 18. دايرين ليهم متر و 80. لا، 16، 17. 17 ياك؟ 16 99، 17 متر و 80 على 2 متر. هادو كينفعوا لحقاش انا هادو يعني كل 3 ايام، كل 4 ايام خاصني نبدل، فخديت يا اختي ثلاثة من هادو. هادو ملي كنمشيو ناخذوهم كاينين في Conforama دايرين 40، 50، 60 فرانك هادو. وهادو قطن. شوف غنحل لكم، راه كنقول لكم Lidl بعض المرات، ماشي بزاف، بزاف المرات كيجيبوا الحوايج صراحه، شي حوايج كيديروا فيهم سميتو، كيديروا فيهم زعما واحد الاثمنه اللي هي، شوفوا اختي، شوفوا هانتوما، صبن ورد. لحقاش انا هادو déjà مجرباهم من عندهم، هادو راه عرفتي شحال واخده ملي كيجيبوهم. المهم دابا حطوهم، مشيت اختي طرت خديت ثلاثة هادو تنغداو نوريهم لكم. هادشي ديال هاد المعنات خديتهم من Brocki. حتى زعما الفيديو ديال غدا انا غنصورو اليوم، غنمونطي وغادي نحطو لكم باش تشوفوا. هادو خديتهم من Lidl. هادو اختي قراده ديال الزاج، وما ادراك ما القراده ديال الزاج. انا القراده ديال الزاج البنات كانت عندي في المغرب، واعرة واعرة واعره. شوفي لي الثمن، اجي تشوفي لي الصدمه، شوفي لي الصدمه، ب2 فرانك، 20 درهم، 2 فرانك، وثقيله. بلاتي نفتحها معاكم. ومع انه يلاه راجلي خدا لي قراده، فوقاش خديتيها؟ والبارح. انا بلاتي غنوريكم. شوفوا هذه فيهم جوج، فيهم جوج، جوج قرادات. واو، شوفي لي اختي القراده، شوفي عندها هادو علاش كتحط جوج. هانتي البنات، واعرين هادو، واعرين واعرين واعرين، فنين. عرفتي هاد القراده ديال الزاج تقطعي عليها اللحم، تقطعي عليها الدجاج، الخضره، الربيع، الخس، اي حاجه. باش ما كيعجبوني هادو ديال الزاج، ما كيتجرحوش نهائيا، لان ديال الزاج ما كتجرحش، ما كيبقاوش فيها دوك الخطوط. هذيك اللي كنت شاركت معكم البنات ان وصلتني من Temu، هذيك ديال البلاستيك، هذيك حتى هي زوينه، ولكن كتبقى مجرحه، كيبقاو فيها دوك الخطوطه و تهرسات، مشات عند الله. كنت شاعله البوطه وطفيت البوطه. المهم جبتها حطيتها هنايا كنخدم عليها، كنت كنقطع البصله زعما باش نسربي دغيا، نسيت انايا البوطه راه باقا سخونه. ايوا حطيتها وتقلبلات ليا، دارت اختي فقيعه في الوسط، صافي ما بقاش صالحه، رميتها. راجلي جاب ليا هذه، هذه جابها ليا، كانوا حاطينهم في Lidl. السلام، بشحال هذه جبتيها؟ 11؟ شحال هادو كانوا يلا حطهم. شوفي شوفي ليا، شوفي ليا شحال غليظة هذه تاهي. هادو حنا لصقناهم، هادو راجلي لصقهم ليا. شوفي شحال غليظه. واش 11 ولا 14؟ يلا كانوا حاطينهم في Lidl شي يومين هادي، يلا جابها ليا يومين هادي. شوفي اختي القراده كي دايرة وصحيحه ديال الخشب، شوفي واعره. خديت هادي. ولكن اختي مني بانوا لي هادو ديال الزاج طرت عليهم. شوفي واعرين هادو ديال الزاج، paquet فيها جوج، يعني بحال وحده ب10، وحده بفرنك، 10 دراهم، والفرنك طبعا زايد. شوفي شوفي، بلاش ولا ما ولا ماشي ببلاش، فابور، قسما بالله تا فابور. ويلي اختي فنه كتحمق، فنين اصلا جوج. شوفي لي اختي واعرين ياك. وشنو خديت عاوتاني؟ راجلي خدا هاد ال pièce اختي ديالو. هادشي ما عرفتش اختي، هاد ال pièce بحال دابا هادي ديالاش؟ هادي ما عرفتش، هادشي ال pièce ديال الرجالة ما عرفتش. هادي دايرة 3 فرانك، شوفي 15. القراده هذيك ديال الخشب خداها ب 15، راه كيقلب في التليفون دابا كيشوف ب 15. ولكن قراده، سمحي لي، قراده راه شفتوها الغرض ديالها شحال. هذا اختي ال pièce ديال راجلي ما عرفتش، خداها هذه ب3. هادشي ديال بروكي، حتى الغدا ونوريه لكم اشنو خديت. المهم باش تشوفي لي اختي الفيديو، خديت ليا مويعنات وخديت الحوايج لولادي. انا غنقول لك الحوايج ديالاش، لانهم محتاجينهم ضروري، فما غاديش نمشي اختي نشريهم انايا بفلوس، لانهم هاد الحوايج اللي خدينا غاليين اصلا. غنقول لكم علاش خديتهم وديالاش. شنو خديت اختي عاوتاني من ليدل؟ خديت باكيت، خديت اختي مطيشه، الباكيت غنعمر بريد ديال اتاي، الفلفله ضروري، الخبز وفيه اللي عجن دابا عليك، البطاطا هذه الصغيرة كنقليها، كنسلقها وكنقليها، كتجي يا سلام يا سلام. هذه صاحبتي دنيا غادا تشوفني دابا، خديت هذا الشيء مع البارح، صيفطت لي تصويره، وهذا الشيء كتجيب وهي عندها بكثره، فغادا تشوفني دابا غتقول لي الله يا عزيزه الله. مع البارح صيفطت لي قالت لي كون كنتي حدايا كون راني عطيتك يا عزيزه. غتشوفني دابا تقول لي علاش شريتي، علاش شريتي، جيتي لي بعيدة صاحبتي. خدينا القهوه، زوينة هاد القهوه. هذا هو الجبن، خدينا الجبن، خديت الدجاج. ارى لي داكشي اللي خديت من ليدل راه حبي. المهم هادشي غير الخضرة هادي كناخذها باش ندير لهم الرفيسه بهادي، كتجي يا سلام. راه بزاف ديال البنات جربوها وكتبوا لي في ال commentaire عزيزه الله يعطيك الصحة واعرة. المهم خدينا الدجاج، خدينا خديت هذا المبرد هذا تا هو بفرانك بهاد الاظافر ديالو، نجربو تنشوف. خدينا الجبن، خديت الخيار، خديت هادو. المهم هادشي غير سخره ديال الدار. غنوريكم شنو خديت من ليدو. اشنو؟ ارى لي يا حبي، ارى هذا ياك يرحمك الله. وهذوك شنو هما اللي ارى لي هذوك اللي تما. خديت هذا ال rideau، دابا الريدوات ديال الدوش انا عندي يلا خديتهم، راكم راه شاركتهم معكم شفتوهم. خديت واحد من اوبي، وخديت واحد من وخديت جوج من تيمو ياك. وشوفي لي اختي خديت هذا، شوفي بلاتي نوريك الثمن لكي تصدمي، 3 فرانك. شوفي خديتو في الخضر لان ها بلا اختي بلا ما نحلو. شوفي لي الزواقه ها باش الا بغيت نبدل ولا شي حاجة نحط هذا كيتصبن نعلق هذا، واحد يتصبن وواحد نعلقو. اختي 3 فرانك، 3 فرانك، ويلي لا غلا على مسكين. هذا عاوتاني pièce ديال راجلي ما عرفت شنو هو هادشي ديالاش هذا. اي شنو كيديروا به؟ قطعوا به كوبات. اختي هو مضروب على هادشي ديال ال pièce، خدمته اصلا 3 فرانك ما عرفتش شنو هو وشنو هو اخر. وهاد الجوج هادو خديتهم، هادو ديال المارمو. شوفوا ثقاله البنات، انا نجبد نوريكم. خديت وحده في الابيض وحده في الكحل، 5 فرانك الوحدة. كلشي اختي كيجي مع الكتاب ديالو. شوفي ليا ثقال، شوف ديال المارمو الرخام. شوفي ليا، شوفي ليا اختي، هانتي بهاد الرجيلات ديالهم هادو تحطهم في الفطور، تحطهم في ال goûter، تحطوا فيهم، كديروا فيهم cheese board، ديروا فيهم sweet board. شوفوا هانتوما هادو خديت وحده في الابيض ووحده في الكحل. وراه عندهم العجب، حاطين العجب، حاطين ديكورات ديال الشمع. الفيزا اللي عندي، حاطين الديكورات ديال الشمع عندي، حاطين بزاف ديال الكادرات، بزاف ديال الحوايج، كاين ما يتخمن. شوفي لي اختي، فنين واعرين. شوفي ال marbre، الرخام، هانتي تقدري ديريهم هكا في الكوزينه، بحال مثلا في هاد ال coin تحطي عليهم الزيت حداهم، بحال هكا شي شجيره شي، يعني تحطي، ماشي مثلا تخليهم مثلا غير ديري فيهم هكا، ديري فيهم مثلا تشيزي. يعني شوفي ها بحال هادشي، يعني تستغلوه، ماشي غير تخزنيهم عندك وتخليهم يعني لا، تقدري تحطيهم في الكوزينة بحال هكا. هادي تقدري تحطيها هكا في الكوزينه، تحطي عليها القريعه ديال الزيت. المهم اي حاجه، في اي حاجة كينفعوا بحال هادشي. هانتي تحطيها في الطبيله ديالك بهادشي ديال الفرماج، تحطي فيها مثلا صوبتي شي هذوك الكيسان الصغار ديال ال flan ديال العيبات. المهم عطا الله ما يتحط فيها. تحطي فيها مثلا دوك الطويسات اللي كيكونوا في ديال المكسرات، فهمتوا؟ تحطي فيها الكيك، اي حاجه، ماشي مثلا يعني مختصة غير في هذه، لا، اي حاجة حنا نستغلوها اختي. هادو زوينين البنات، هادو الا لقيتوهم غير خذوهم. هادو كيتلصقوا في اي حاجه، في اي طبله، في اي كرسي لتحت. بحال هاد القطاعه دابا اللي خدينا، نوريكم. شوف هاد القطاعه، ها هما كانوا عندي، لصقهم ليا راجلي هنا. كينفعوا، ما كيتحيدوش، كيلصقوا صافي، كينفعوا يعني في اي كراسه، في اي حاجه، في اي حاجه. هادو اختي خدينا منهم لانهم ضروريين، حاطينهم تما غير بفرانك. ها انت شوف، فرانك، بفرانك، ببلاش يا اختي، ببلاش ببلاش. المهم صافي، هادشي اللي خديت من ليدل. هادو اختي جاوني رخاص بزاف. هادو فعلا الا لقيتوهم خذوا منهم، راه الثوب ديالهم زوين، قطن صبن ورد من داكشي. هادو بهاد الثمن ديال 16 ولا 17، 17، رخاص زعما. صوبتي لي قهوه، صوبي انا قهوه. خدامه. وخدامه شنو زعما؟ صوب لي انا مع قهوه، سولني بعدا على الاقل، قول لي واش بغيتي قهيوه، خاصك قهيوه، فهمتي؟ عرفتي كيفاش تسول اخر، ماشي الخدمة دابا، عرفتي كيفاش تسول اخر دابا. صافي اخويا، اسمح لي. لا لا، هاني انا لا. نبقى. لا، انا غنعمر اتاي اصلا، قلت لهم غنعمر اتاي. واحد هادشي اللي شتي، بغيت نجربك. هادشي اللي قلتي لي تينا في الكلمة الطيبة صدقه. اه، وانا كنعطيك جوج. زعما سولتيني، قلتي لي واش خاصك قهوه. حيت قلتي لي تينا عاد مشيتي شريتي الباكيت، تمشي للبراد داتاي. داكشي علاش ما سولتيني. هادشي اللي كاين. جزاك الله خيرا. المهم اختي اذا اصلا ما كتشربش القهوه، كتشرب غير هادي. ها قهوة كياخذها لي غير هو، انا كناخذ قهوة وحليب. OK، شريت واحد الماكينة من بروكي ديال الحليب، غنشاركها معاكم. انا دابا غنجمع هذا الشيء وغنصور لكم الفيديو اللي غنحط غدا ان شاء الله، اشنو خديت من بروكي، الحويجات والمعينات اللي خديت من بروكي. شوفي لي الفيديو ديال غدا، قولوا ما ديروا لنا هذا. اللايكات اللايكات، شوفوا الفيديو، تكوا على ال like باش كيبقى الفيديو دائما طالع. دابا غادي يقول هضر معاهم بطريقة لبقه. باش طريقه حنا كنقولوا من فضلكم. فضلا وليس امرا. وجزاكم الله خير الجزاء. لحقاش حنا ديالنا راه معكسين، فهمتي؟ ال like انا بوحدي اللي كنعمل لك ال like. لا لا، ماشي بوحدك اويلي، والحبانات ديالي، البنات ديالي. شحال اللايكات هاتي؟ ما كتشوفهمش لحقاش انا مخبياهم. اذا تسمحوا لي. ماشي، انا كنكاشيهم. واذا انا ما كنشوف. انا علاش كنكاشيهم؟ قلت تا يطلعوا لي les likes، زعما تطلع القناة ديالي وبقاو les likes طالعين بزاف، ديك الساعة باش غنبينهم. اما دابا انا كنكاشيهم. اسمح لي الجمهور. انت كتسحاب لك كاين غير ال like ديالك. صافي حبيبتي، انا مخبعهمش. اسمح لي الجمهور. شتي واختي، وفضلا فضلا وليس امرا، واحد اختي ال like، واللي بغات تسول على شي حاجة تسول، مرحبا والف مرحبا. واللي حداها ليدل بحال هاد العروض اختي ما تفوتيهمش، كاين ما يدار. سير اختي باق الشيء وبحال هادشي. ما تعرفوهاش، خصهم 300 فرنك وترجعوا تندموا. هما 300 فرنك خسرتها ما بين بروكي وما بين هذا. هذوك الحوايج دابا اللي جبنا من بروكي كون خديناهم اخويا في سميتو من جديد، بشحال غادي نخلصوا عليهم؟ بشحال؟ هما جدادين اصلا. ايه هما جدادي. دابا هذه اليد الثانية، اش كنقول لك انا؟ ايه راهم تما مصبرين، ما فيهم حتى شي حاجه، بحال البال ديالنا بالتيكيتا ديالهم بكلشي، يعني راه تقول جداد، ولكن في المحل الجديد جديد. سبادري. سبادري خرجتيها، سبادري كحلة. على خديتيها؟ تما. ما شفتهاش. ايه. كيفاش ما شفتهاش؟ ما شفتهاش لاخاطش انا خليتك لتحت وطلعت انا الفوق. وشوف انت bloquée. اييه مالها؟ شفتيها ولا؟ ما شفتهاش. ها هي مالها؟ جديدة عمرها تلبست. جديد. Nike Air Force هذه 800 فرنك هذه. شتي. سيبو بالله. ما نحرقش لكم المراحل، ما نحرقش لكم المراحل. ماركه. Nike يا Nike Air Force 1 هذه. والله 800 فرنك زيادة هذه. شتي. جديدة اقسم بالله. إيه، جديدة ها هي باقا ما ملبوساش. وهي اش اللي جديد؟ هو راه فيه المحل bloqué، راه فيه جديد وفيه القديم، فهمتوا؟ غير باش تعرفوا محل كبير، محل كبير. جديدة هذه عمرها تلبست هذه. هي باقا نقية، ها حاشاكم، ها هي ها. ماشي نقية جديدة. جديدة هي جديدة زعما جديدة ما عمرها تلبسات. ها هايدك. ها انت اختي باش تعرفوا حنا عندنا الماركة ما كاينش، حنا ما عندناش مدرح هنا، ممنوع منعا باتا شي حاجة مدرحه. شوفي ها هي اختي. المهم هادشي حتى الغدا ان شاء الله. شوفي لي اختي الفيديو ديال الغدا ان شاء الله باش غادي نشارك معكم وتعرفي يعني تاخدي افكار وتعرفي تيسري المسائل ديالك وتمشي حياتك اللي تصلح واللي ما تصلحش وهذه بقى الثمن. المهم يعني كنصحوا بعضياتنا. المهم غادي نخليكم دابا وغادي نقول لكم تبارك الله عليكم مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله اللي هو ديال غدا الكماله ديال اليوم. انا غنجمع هادشي وغادا نصور وغنمونطي باش غنلوح لكم. تحياتي. تحياتي في العلا. هادشي اللي كاين.